Dans cette vidéo, nous allons voir, s'il vous plaît, le système roue-vis sans fin. Bien sûr, un système roue-vis sans fin, il est constitué d'une vis. هذا vis sans fin. Bien sûr, engrainé avec une roue dentée à denture hélicoïdale. يعني roue à denture cylindrique. Bien sûr, roue cylindrique à denture hélicoïdale. يعني adenture hélicoïdale, ça veut dire incliné par rapport à l'axe. يعني كنشوفوا هنا s'il vous plaît il est incliné. درنا la projection غنلقاوها incliné par rapport à l'axe. Donc c'est une roue dentée cylindrique à denture hélicoïdale. La vis sans fin qui peut être à un seul filet ou bien plusieurs filets. شنو هي دابا filet هي l'équivalent à une dent pour la roue. يعني filet ديال une vis l'équivalent ديال dent pour la roue s'il vous plaît. ولكن شنو هي لو فيلي ديجا شفناها في لو كور ديال فيلتاج داروداج ولكن ça n'empêche pas اننا نعاودوها. دونك فيلي هي هذه دابا مثلا هذه كامله الا تبعتها بقيت غادي مع هاد معها حتى الاخر ديال لا فيس هادي هي لا فيلي. لان دابا هاد لو كرو اشنا هو سي اون غونيغ اليكويدال. الا درت مثلا هاد لو ستيلو كوم سا بقيت غادي راه غادي ندور كوم سا من اللور بحال هكا وغادي نطلع هنا وغادي ندور كوم سا غنبقى غادي حتى الاخر غونيغ اليكويدال. جو كروز اون غونيغ اليكويدال. دونك هذيك لا بارتي بلان اللي كتبقى اللي تنمشي معاها جوسكو بو جوسكا ليكستريميتي دو لا فيس تنسميها ان فيلي. هذه كامله سي ان فيلي. يقدر يكون قلنا لا فيس ا ان سول فيلي لو كا habituel vis à un seul filet ويقدر يكون plusieurs filets 2 filets ولا 3 filets. نشوفوا maintenant في الديسان ديال avec le filet en arrière مثلا caché. هي دابا كتم جايه هنا vu comme ça تنطلع comme ça هنايا كاشي هادي كاشي عاوتاني كنتم جاي هنا vu وكندور من اون اغيير يعني كاشي اكسيتيرا. كتشوفوا لي بوانتيي هنا في انسي دو سويت. دونك فاش كندير ان تور يعني كنبدا من هاد لو سومي كندور دابا راه كاشي كندور من اللور تنطلع لو سومي كنشوف شحال خليت من ورايا من كرو. الا خلينا ان سول كرو تنقول راه عندي ان سول فيلي يعني ان سول كرو كنخليه اون اغيير دونك عندي ان سول فيلي. بيان سور دابا نشوفو لا فيس ا دو فيلي ملي كنشوف هنا ما تيبانش ليا دابا ما نقدرش نميز واش عندي دو فيلي ولا 3 فيلي ولا ان فيلي. هما كاين دو ميثود. هاد لا ميثود اللي قلت لكم يعني كندير كنبدا من لو سومي وكنعاود نطلع لو سومي الثانيه وكنشوف شحال خليت من ورايا من كرو. خليت ان راه ان سول فيلي خليت ورايا دو سي دو فيلي. ولا مثلا لونطري الا شفنا دابا لونطري هي عندنا واحد جوج يعني دو يكون هاد لا فيس عنده دو فيلي. نفيريفيو سيل فو بلي هنا فوالا لو بروميي فيلي غادي نلونها. هاهي دابا هادي كاشي هاهي نورمالمون هادي راه غندور كاشي وغترجع هنايا في سكلير. دونك فاش بديت من هنا سيل فو بلي وعاود رجعت لو سومي شحال خليت من ورايا من كرو 1 2 دونك كنقول عندي فيس ا دو فيلي. بيان سور فوالا لو دوزيام فيلي هي هادي عاوتاني هنايا كاشي وهنا في اكسيتيرا. دونك من هاد لو سومي يعني مشيت هنا غتكون هنايا كاشي في يعني كنلقى عاوتاني خلينا ورانا دو فيلي دونك اون فيس ا دو فيلي. هنا بيان سور 3 فيلي ديجا في لونطري كيبان ليا 1 2 3 دونك ها هي لا بروميير يعني كنمشي معاها فوالا تنعاود نطلع سيل فو بلي كنتبعها كتجيبني لهنا ياك. دونك شحال خليت ورايا 1 2 3 دونك 3 فيلي. ولا نمشيو مع هادي اللي فيها لو تري كاشي
ها هي غادا هنايا كاشي طلعنا لو سومي ياك عاوتاني غنمشيو معاها كوم سا ها هي كاشي ورجعنا لو سومي دونك شحال خليت من ورايا من كرو 1 2 3 دونك تنقول عندنا فيس ا 3 فيلي وهذه هي كامله لو فيلي دابا مثلا الا بديت معاه من هنا كوم سا غوغادي كاشي فو كاشي يعني اون اغيير ملي تنقول كاشي راه كندور سي اون بياس سيلندريك يعني كنتم غادي فو كوم سا كاشي اكسيتيرا في هذه كامله ان سول فيلي هذه كامله سي ان فيلي اللي هي ليكيفالون ديال اون دون بور لا غودونتي ا دونتور إليكويدال